السلام عليكم. فيديو جديد، أهلا وسهلا. مرحبا بكم أصدقاء متابعي قناتنا عرب في كوكب اليابان. معكم فاطمة عناني وفيديو جديد أتحدث فيه عن الثقافة اليابانية في العمق، وتحديدا عن البيوت اليابانية، فخليكم معنا. اليوم راح نحكي لكم يعني بعض الشغلات زي ما حكينا لكم بالمقدمة الموجودة بالبيوت اليابانية، أو تقريبا اللي يشترك فيها أو تشترك فيها إيش البيوت اليابانية. يعني ممكن تحكوا هاي غرفة عادية باليابان، ايش المميز اللي راح يكون فيها؟ لكن اللي انا حسيت انه اشي غريب او اشي يعني ممكن الواحد يحسه انه غريب، او اشي يعني لاحظ انه مشترك في البيوت اليابانية، راح نحكي لكم عنه. تفضل، هذا فاصل ونواصل. تنين. ايش كان بدك تحكي؟ من باب العدل والمساواة لازم الاثنين يطلعوا بالفيديو. شوف حلو، هذا من بوكيمون صح؟ زي هيك. بس هيك بيعمل؟ بدك تحكي ايش كمان ولا خلص؟ إشي. خلاص؟ طيب خلاص، بعدين هسه بورجينا كل العابه. هسه اي بيت رح تدخلوا عليه في اليابان رح تلاقوا هاي الحديده مركبه من اول، في كل بيت رح تدخلوه. يعني حتى البيوت الجديدة اللي حاليا يعني مثلا حدا اشترى بيت جديد او بيت جديد يتعمر، راح تدخلوا وراح تلاقوا هاي الاشياء موجودة جاهزة، موجودة بكل بيت تقريبا، الا اذا انت كنت معمر البيت على كيفك وحاكي لهم لا ما بدي هاي النوعية، بدي نوعية ثانية. موجود مثل هذا النوع في اليابان، لكن ليس النوع المتعارف او المنتشر بين البيوت اليابانية. بتلاقي الحديدة هاي نفسها موجودة، وبرضو هاي الاشياء بتعلق عليها البرادي برضو ايش موجودة بنفس البيت. لا هاي انت بتشتريها او بتكون احيانا مع البرداية، لكن هاي الاشياء بتعلق عليها موجودة بكل بيت في اليابان. فانت لا تضطر تشتري، احنا مثلا بالاردن بنشتري اشي بنسميه جسر، او مش عارف شو بتسموه انتو، عشان نحط فيه البرادي، لكن في اليابان بتكون على هاي النوعية. حتى لما تشتري البرداية بتكون هاي معاها، او اذا نقصت عليك تقدر تشتريها من المحلات. لما بدك تشتري مستلزمات البيت بتكون البرادي تقريبا نفس المقاس، يعني المختلف فيها بيكون احيانا الطول، يعني في اختلاف، او ممكن نحكي بقدار ثابت بالاختلاف بالنسبه للطول وحتى العرض. ثاني شغله ممكن نحكي عنها الحيطان. فالحيطان تاعتها بتكون ايش ورقيه، ماشي. فلما بدكم تعلقوا شغله، يعني انا كيف هسه معلقه هاي اللوحه كابسه بالمكبس، يعني عادي زي كأنها ورقة عادية وكابس فيها. فالنقطة اللي هون بنحكيها إنه لما حد يسكن ببيوت يابانية بيكون مأجر البيت، بده ينتبه كثير كثير للحيطان، يعني يحاول إنه يحافظ على نظافتها، يحافظ إنها ما تتقشر، حتى بحيث لما بده يرحل النظام صارم جدا هون في اليابان، لما يعني حول مواضيع البيوت والآجار ونظافة البيوت لما تطلع منها، فبدققوا على كل إشي وبفحصوا البيت يعني شبر شبر إنش إنش، وبحاسبوك على كل شغلة كانت خربانة بالبيت أو خربت بالبيت. يعني ثالث إشي مدخل الكهرباء أو مقبس الكهرباء في اليابان دائما بيكون بهذا الشكل. لو نسحب السيليكونة هيك راح يكون. فأي شيء بدك تشتري باليابان من أجهزة كهربائية وهيك راح تكون القابس الكهربائي لها هيك شكله، لأنه كلها زي هيك. فمثلا أحيانا الناس إذا ما انتبهوا لهاي النقطة وراحوا اشتروا شغله من اليابان، سواء كانوا سياح او شيء، واجوا على اليابان واشتروا جهاز معين، فلما راح يروحوا على بلدهم، مثلا اذا انا اشتريت فرضا شغله هون باليابان ورحت على الاردن عشان بدي اشبكها بالكهرباء هناك، ما راح اقدر، لانه شو اسمه مقبس الكهرباء مختلف. وثاني اشي نحكي مقدار الكهرباء او الفولت يعني مختلف من اليابان لاي بلد اخر. فدائما الواحد لازم ينتبه على هاي النقطة، واذا بيشتري شغلة من اليابان وبده يشغلها ببلده يتأكد انه بتقدر، يعني ممكن او مش ممكن، اذا بتتحمل الكهرباء ببلده وهكذا. الشغل اللي بعديها راح نحكي عن الخزائن. هسا الخزائن باليابان، الخزانات احنا بنحكي بالاردن خزانات، بيكونوا يعني بالبيت نفسه او بالغرفة نفسها. يعني مثلا هاي باب الغرفة، ماشي، هون جنبها راح تكون في خزانة. في نوعين، في احيانا الخزائن بتكون سحب، وفي احيانا بتكون بهاي النوعيه، يعني بتفتح وبتسكر زي البيبان. اكيد يعني رح تقدر تشتري انت خزانه وتحطها وكذا، لكن بشكل عام بتكون هيك خزانه. وكمان داخل الخزائن المساحه بتكون كبيره، يعني لدرجه انك انت بتقدر انت نفسك تحط خزانه داخل الخزانه. دقيقه خليني اورجيكم بس. هاي من داخل الخزانة، مثلا أنا حاطة هنا خزانة لعلي ونوح بداخل الخزانة، وغالبا هيك اليابانيين بيعملوا، يعني داخل هاي الخزانة بيكون جواتها أدراج وخزائن صغيرة زي هيك، ودائما بحطوا جواتها الفوتون. شو هو الفوتون؟ خلينا نحكيها بالنقطة اللي بعديها.
الفوتون هو الفرش اللي بيناموا عليها اليابانيين، رغم انه هسه يعني انتشر بينهم انهم يشتروا سرائر او يعني تخت يناموا عليه، لكن للان اليابانيين يعني نسبة كبيرة منهم لسه بيشتروا الفوتون بيناموا عليه، بسبب يعني المساحات صغيرة باليابان والغرف صغيرة. فلهيك ايش لحد الان بيشتروه، اللي هو يناموا عليه وخلص، لما يخلصوا نوم انه يرفعوه ويحطوه بالخزانة. هو بكون هيك بهذا الشكل احنا حاطينه على التخت. ماشي، احنا مش حاطين فرشة المتعارف عليها يعني فرشة، حاطين الفوتون اللي بيكون هيك شكله. هاي ما بتكون يعني مش كيف احكي لكم العرض يعني مش عريض، لا بتكون رفيعة. فهيك بيقدروا يعني يحاولوا قدر الامكان يخلوا مساحة ببيتهم، وما يعني هيك يعني يضيقوا البيت او يحسوا حالهم انه حركتهم تقيدت فيه. أما بالنسبة لنقطة ما قبل الأخيرة، بالنسبة للأرضية في اليابان، هسا هاي الأرضية راح يحكوا لك نوعية هاي الأرضية اللي هي النظام الغربي. يعني وش النظام الياباني؟ النظام الغربي راح يكون على هذا الشكل زي الخشب. أما الغربي يعني، أما النظام الياباني راح يكونوا حاطين عليه حصير التاتامي، اللي طلعت هاي صورتها بالفيديو، هاي اسمها تاتامي. اليابانيين عادة بتكون يعني زمان كانت الغرف كلها مفروشة بالتتمي، لكن حاليا في بعض البيوت يعني بالمرة بطلت تحطها. في بيوت لا، الناس ما بترتاح غير انها يعني تجلس على التتمي او تنام على التتمي. وعادة الغرف اليابانية تقاس يعني مثلا بمقدار يعني كم في تتمي في الغرفة، لأنه الأبعاد أو نحكي مقاسات التتمي الحصير الوحدة موحدة في جميع اليابان. فرضا نحكي مثلا إنه هاي الغرفة عبارة عن 6 تتمي أو 5 أو 4 وهكذا. فيعني تعتبر زي وحدة قياس هنا في اليابان. حتى لما بدك تشتري بيت زي ما انتم شايفين هون بالصورة، هيك مقسمين الغرف اللي بيكون فيها تتمي. او احيانا بحكي لك حتى لو ما كانت مفروشة بالتتمي راح يحكي لك انه هاي الغرفة عبارة عن 6 تتمي وهكذا. آخر نقطة اللي رح نحكيها، إنه البيوت اليابانية لأنها مصنوعة من الخشب، فمن السهولة جدا إنه لما الأطفال يركضوا أو الناس مثلا يتحدثوا بصوت عالي إنه الصوت يوصل للجيران. يعني مثلا الناس ساكنين أعلى منك أو الناس اللي ساكنين مثلا بالبيت اللي تحتيك وهكذا. فلهيك يعني في أشياء كثير من اللي ينصح بها اللي حدا مثلا عنده أطفال، إنه فرضا يفرش البيت بنوع من السجاد العازل للصوت، أو نوع من نحكي يعني كيف نحكي لكم، مش سجاد، زي قطع هاي زي الطلعة هسه بالفيديو، إنه يعني يفرشها بكل الأرض اللي الغرفة مثلا غرفة الأطفال أو الغرفة اللي عادة الأطفال بيركضوا فيها أو بيلعبوا فيها. احنا مش فرشين لحد الان، لكن يعني ناويين نحط للاطفال. والحمد لله فيش حدا ساكن تحتينا، احنا يعني طابق ارضي. والجيران اللي فوقينا واللي قبالينا يعني شبه مشغولين دائما، ما بروحوا الا بالليل. فلهيك يعني الموضوع مساعد لحد الان الحمد لله، ما حدا يعني شكى علينا او حدا حكى اشي. لكن كثير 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 الناس بتواجهوا، سواء اجانب او حتى يابانيين اللي عندهم اطفال، كثير بواجهوا من شكاوي الناس. فرضا عجوز عايش لحاله او شخص عايش لحاله، بيجوا بيشكوا عليهم فرضا اطفالكم صوتهم عالي او مثلا انتم مزعجين وهكذا يعني. فبيحاولوا الناس قدر الامكان يسكنوا في احياء يكون فيها اطفال او عمارة فيها اطفال، وفي نفس الوقت انهم يحطوا ببيتهم اشياء تساعد على عزل الصوت حتى ما يوصل لبرا. وهيك خلص بنكون وصلنا لنهاية الفيديو، فإن شاء الله تكونوا استفدتوا، زدنا إشي من حصيلة معلوماتكم. وإن شاء الله رح نحكي يعني عن هاي المواضيع اللي تخص البيت الياباني شوي شوي. يعني فرضا نحكي بعدين بالفيديوهات القادمة عن المطبخ أو ما يميز المطبخ الياباني، أو ما يجب مراعاته في المطبخ الياباني وهكذا. مع السلامة. شكرا مرك، شكرا حسين، شكرا منيرة، شكرا. مع السلامة.